السلام عليكم. هذا التينا او عدي انا شرقي هنايا، واش حمقت ولا مالك؟ حشومه عليك انا، شوف شحال د الطريق ضربت باش نشوفك، ما رديتي عليا حتى السلام. اويلي الا شافك شي واحد واقف معايا ووصلت للبابا اليوم يعلقني، واش بغيت تخرج عليا؟ انا ناوي معاك على المعقول يا هنا، انت ما كنتي عزيزه عليا والله ما نجي عندك حتى لهنا. دابا جيني من الاخر، شنو باغي مني؟ بالي على الخير هنا، صراحة ملي شفتك اول مرة دخلتي لقلبي وما قدرتش ننساك وبغيتك للزواج. المهم هادي النمرة ديالي، فكر مزيان في الهضرة ديالي وضروري اتصل بيا، عندك تنسى. الراجل وانا خارج داك الشويهه في عتق الروح، هبقاي النهار كله تمجبل مع ذاك المشقوق، وخرج بعدا ينفخ فيك على الهوا ضربي. وما شوية شكاو عليه ولا مش بعاني ما مالم والو، وإلا عزو عليك خرج متي. نخرج مانع والغدا شكون بيطيب؟ العيلة راها قريبه تجي من المدرسة مع تصيب ما تاكل، تابعني شلا شغل وانت مجبل مع راسك بحال المدير. وصافي دابا سكتنا وانا بنخرج مغاهنينا مصداعك، الله يشتقنا في الهضرة ياك ما غادي نقر ديما. وكيفاش البلان تاع المدرسة؟ براني بقى يدخل بالحديد الواعد، داكشي ديال الافلام المكسيكيه. عاد سعرتو العيلات، واش ما نخافوشي ولا؟ سير بعد مني، شنو خصك دابا؟ كيفاش بعد مني؟ باش احسن مني هو، كاملين عندنا الحديد. شفتي هاد الموطور حسان بداك الخرشاشه عنده، هذيك الحديدة ال location، هذا راه ال original، حنا ما كنركبوش على ال copie اختي الزوينة. ماشي شغلك فيا، بعد مني. يلا طلق داك التليفون، قول شي حاجة رسم لاختي الخريطة في وجهها. السلام عليكم عمي حميدو، كيف تينا بخير؟ وعليكم السلام السفقه، الحمد لله الساعة. وبغيت نتكلم معك في واحد الموضوع اللي جات على خاطرك. مرحبا السفقه، هدار ها انا نسمع. والحقيقة ما جبرت ما نبدا، ديك النهار بغيت نهضر معك وحشمت. ما تحشم ما والو السفقه، غا قول اللي جات مع داك سمن وعسل. وكما كيقولوا اللي هرب الجواج هرب للطاعة، وانا بغيت بنتك على سنة الله ورسوله. بنتي فجأتني ما الطلبة السفقه، والعيلة بقى ديال القرا، خصني كنتشاور مع والدات. ما قلتي عيب عمي حميدو، وامركم شورى بينكم، شاور مع موالين الدار ورد عليا باش ما كان. ويكون خير، كون خير السفقه. تفوش البلاد هذه ما عندي زهر حتى في حاجة، الله يعطيني شي رفاده منا. امالك العائلة ما جاها رنعه وحدك، شكاين؟ واحد الشمكر وقف عليا حدا المدرسة بالشفره ودالي تليفون. دالك التليفون؟ اي رجعت السايبه في البلاد ولا؟ وانا نقول ما العائلة ما جا خطوفه. واش كاينه المراة؟ مالكم الغوثوا على الصباح ياك لاباس؟ واجي تسمع على وذنك، اجي البلاد رجعت سايبه. شني واقع؟ هنا مالك بنتي مع من تشابك؟ قبايل كنت حدا المدرسة وقف عليا واحد الشفار بالموطر ودالي تليفون. كيفاش دالك التليفون؟ ولاش خليتو يدي لك التليفون الغير؟ فين كانوا يدك؟ يا العائلة مقدر الشفار، هي قالت جبد عليها الشفرة. جبد عليا الشفرة وقال لي الا هضرت نرسم لاختي الخريطة في وجهها. هاي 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 القضية فيها الشفرة. قل لي بعدا عرفتو ولا ما عرفتوش؟ يلا وريه لي. عرفتو، ايكو ديما حدا المدرسة، عدو الموتور ويلبس جاكيطه حمراء وواشم في اللحم ديالو داكشي. وصافي دابا جلست تغدى بعدا، وفي العشية يلا معايا باش دور رهلي. واليوم نقبل نقرد بابه غبية ولا به. انا عاد شيطانه هالراجل، واش عاد تشابك مع الشفاره؟ واسير ديكلاري بها عاد جدرميه بل قلبنا على شي مصيبة. ما كاين لا جدرميه لا والو، انا بنقي فاش راه يدي. يا حنا في اخر ايامنا نبقاو نخافوا من العيال. الله يا يمه لك عندي غا معلق. على السلامة الراجل، ما ندرى شنو وقف داك الشيء. شنو قيه؟ العشية كاملة وانا عساس عليه ما بانلوش الاثر، وفي الاخر مشيت ديك راس بها الجدرميه. ولكن غا بلاتي عليه رانا طلقت عليه الشمشامه، اي ما شافوه يعلموني انا عنزقلو. هالشي كلشي منك البرهوشه، تاك تحضي راسك ما يوقعش هالشي. دابا انا عم قبل التليفون، انا خصني تليفون واحد اخر. غير خصها تليفون اخر، راه كعندك انت اللي ضيعته. يا حنا عنبقاو عنشرو في تليفونات ما عرفتش شحال يلقاو. صافي دابا المراة عايله طاح عليها القضاء ما عندنا ما نعملو. وهاكا بنتي ذي باني في هذا تيحين الله. زعما عطيها تليفون ديالك، شوف انت هو تصرتي هالفشوش ديالك هما اللي يخرجوا عليها والله منا لك. المرأة نسيت ما قلتلك شي واحد القضية. الفقيه جا عندي اليوم راه هضر معايا في واحد الموضوع. ولا جي عندك الفقيه داش هالموضوع؟ بقى خصو من العائلة وغاي خطبة، وانا قتلو بعدا تنتشاور مع موالي الدار. المهم الخبر في راسك. قال خصو من العائلة، يا هي قد قراية شنو عقي فيها؟ انا بنتي باقا صغيرة ما مقدها بجواج. يا ما لا ما مقداش بالجواج، ما البنات صغار منا راهم بولاده. وفايني بعد هالقرايه ماشي غيضيعوا الوقت في ديك المدرسة. شكون قال لكم انا خصني منه؟ داك الشيء بقى لي انا على الفقه. داك العام ما يجاو يخطبوني الناس من اسبانيا ما بغيتوش، ودابا الفقه عجبكم والله فهلا ديث عبلا ما تحلموا. والله فهلا ديث زعما يجي يخطبك الوزير وما الفقه مشتاق فيه ما عرفش طايته كزداتي. شوف يا بنتي داك الناس انا رانا ما حملتهم ما قبلتهم، واتينا ما مقداشي بالناس المدينة وحنا ما عرفناش شنو تحت راسهم. الفقه ديالنا بعدا نعرفه، السيد قاري ومتقي الله بالدويره ديالو بالخلصه ديالو ما خصك معاه حتى خير وتي تعرف. اي هالبنتي عاك وقريبه علينا وتخصاتك اجي عندنا ونمشيو عندك. يا ما اختك تزوجت في البلاد شنو خصها؟ ما مالا والو، مهانيه مع الناس ديالها. بعدو مني انا بعدا داك الفقه والله لا ديتو، انا بغيت نتزوج في المدينة، هالبلاد طلعات لي في راسي. طلعت لك في راسك؟ ايوا هخا انتي ما عاد تزوج لا في المدينة ولا هنايا. الو شكون معايا؟ الو واش ما عرفتنيش؟ انا هنا. اهلا لاله هنا، مفاجاة كبيرة هادي والله ما نويت كتصوني عليا الورده ديالي، نهار كامل كنفكر فيك. ما قلتلكش قبيل عام مشيتي وهو يوقف عليا واحد الشفار سرق لي التليفون، ودابا انهضر معاك عا في التليفون دبابة. ولد الحرام، شوف انا ما دير بالك والو، مشى تليفون نجيب لك جوج تليفونات، حتى حاجة ما تخلى عليك الزينة ديالي. فاش نجي هالمرة نجي لك احسن تليفون اخر ما كاين في السوق. لا شكرا ما تجيب لي والو، دابا نشري تليفون واحد اخر. لا هنا ما بيناتناشي، تينا دابا عاد رجع الخطيبه ديالي، خصني نتهلا فيك بالكادوات، واش انا عندي منك 10؟ هنا وحده اللي كاينه. واش في اخبارك اليوم جا خطبني واحد الراجل من بابا الفقه د الجامع اللي حدانا، ولكن انا ما بغيتش. ويلي انا ما تقولاشي، تي مستوى ديالك زايد بزاف، ديك البلاد ماشي ديالك الورده، تينا خصك تعيش اميره فوق قصار. اميره كاع زعما هاد الزهر كامل عندي. راه بابا ويما بغاو يخرجوني من المدرسة، قالوا لي غير كتضيع الوقت وبغاوني نتزوج بالفقه درع مني. لا ما كاين لا فقيه لا والو، تينا ديالي هنا، انا اللي غنتزوج بك باش ما كان، واخا نعرف نخاطفك ونهرب بك ما نخليكش شي واحد اخر. اويل على تهرب بيا، واش حماقت ولا مالك؟ بغيت بابا يذبحني. هنا ونعم ناس العيلة. والو والو يما، عال بنت اقرا معايا نسول على شي حاجة. يلا قطع دابا ومن بعد نكملوا الهضرة بسلامه.